ذاك اليوم عندنا عمال يشتغلون هنا بالشركة، ولد شباب، بس يا اخي يشتغلون من الصبح لليل بكرك، يسوون صبات ولا ينهض ظهره. امون عليهم انا شوية وهاي صحت لهم، طلعت راسي لهم من الجامعة وانا امشي، قلت لهم ما تقول لي شنو شادي لكم محرك بيتكم، لا تتعبون لا مدري شنو، النهار كله من الصبح لليل ما ترفع راسك. قالوا حجي ناخذ حبوب مقوي، احنا مو شنوكم حبوب مقوي هاي ما تشوفونها لعمكم، والله ما بي حيل اشتغل ولا اقدر اتحرك. قالوا صدق كذب حج جاسم كنك عليهن، شغال تقول لنا؟ قلت والله شوفوهن لي بس كون ما بين ممنوع او شيء وهذا. قالوا لا يا هذا شنو حبايه شنو عادي من الصيدلية تشتريها حبايه مقوي، يلا شوفوها. المهم اخويا ثاني يوم الصبح جابوا لي اثنين، صاحوا لي حجي تعال تعال، جيتوا ها قالوا هكذا الحبايتين لونهن لها اصفر لها احمر ما ادري شلون لون، شنو يابا زين هذني؟ قالوا خذ لك واحدة من عند القويات. قلت له عمي تعبان انا شايب، انتم شباب تاخذون واحدة تفيدكم. اخويا طقيت الحبايتين اثنين وتوكلت على الله من الصبح. رحت للمقلع طبقت يمه بالشفل، شو بالشفل كل ما يجيب الكيله خزرني يضحك، نوع بيه هيك ويضحك. قلت ما ادري بعد، المهم جاملته سويت له هيك انا هم سوالي هيك، مشي راح جاب الكيله الثانية هم يخزرني يضحك، هم ضحكت وهم سويت له هيك هم سوالي هيك. رجع بالثالثة شو هذا الشيء يضحك، نوع بيه صفنت عليه عدل، لا والله لانه ما يضحك، لابس شماغ ومتلثم على وجهه شماغ ابيض ومتلثم، لك هذا لابس شماغ وانا لبالي يضحك. عرفت قلت اتنوع على السيارة ترست لو لا من تجي الكيله مال الشيف قامت هيك مو تجي تريد تصب البدي راس الكيله طول تروح تصب ورا السيارة، شنو هاي؟ وانا صحت عليه واقف واقف واقف، قال ها، قلت له ابوي صبيت ورا السيارة الرمل صبيتها ورا السيارة. قال عمي صلي على محمد ايش بيك؟ افتريت ورا السيارة ما لقيت رمل، ايش ماني يعني؟ معقولة وين الرمل؟ مو الكيله صبت ورا السيارة. رحت قعدت بسيارتي وسكتت. المهم حملت طلعت امشي وي سريع سريع، لا بي شارع منا لا اقول ناس منا لا ناس منا، كل شو ماكو سريع. ولي طالب مدرسه عبر الشارع، منين يجي هذا الطالب؟ ادق horn ووقف يا معود، اريده يوقف على السيارة ماكو. وهاي شمرت عنه، شمرت هيك عنه، تنوعت بالمراية ما شفته، نقل على والدي هيك دعمته، خويا طبقت على صفحة وشو تريد حالي؟ اريد ابكي من الصبح، ادور اريد انه ماكو، بصفة كلب منا واقف يتنوع بيه، كلب حشاكم، كلب منا يتنوع بيه، شنو هذا؟ قلت انا معقولة هذا الكلب يعني شنو هاي جن هذا؟ خويا رديت صعدت بسيارتي ورحت قلبت الحمل، وين ما قلبته وطبقت بباب الشركة وهم يجوني قالوا يابا ليش الحمل هذا وين صبيته؟ قلت شنو رمل حطيته على الرمل، قالوا عمي حطيت الرمل على الحصى وانت. قلت انا صار بي شيء، اجيت خويا قلت خلنا ننام، بعدني هيك توني بعدني ما ادري غفيت ما ادري، ادق تليفوني لانه واحد من جماعتي قال لي وين انت؟ قلت له والله اخويا انا بالشركة نايم. قال ليش؟ قلت له والله اخويا ما ادري تعبان انا ما اعرف ايش بيه. قال انا طافي غاز بالمقلع، جيب لي غاز وجيب لي رصيد بالعشرة وتعال. اخذ حركت ومشيت، مرت سوبر ماركت اخذت لي رصيد بالعشرة ورحت، وصلت للمقلع ما لقيته، دقيت عليه تليفون وين انت؟ قال انت مو لاقيتني بالطريق سلمت عليك وانا امشي. اذا تمشي المن مخابرني بعد مو تقول طفيت غاز؟ قال عم صلي على محمد ما قلت لك طفيت غاز، خابرتك سالتك وين انت؟ قلت بالشركة نايم، قلت لك خليك لا تجي انا راح افول غاز واحط رصيده بالعشرة واجيك ونطلع سوا انا وياك. صديق كذب، قلت انا صار بي شيء. خويا تاليتها اجيت رجع حملت مناك رجعت، قلت خلنا امر السوبر ماركت اخذ لي شيء من عتها، اريد اشتري لي من عتها، اشتري هاي الغوطيه القهوة كل مرة. خويا طبيت للسوبر ماركت وبعد ما ادري طلعت من السوبر ماركت انا بسيارتي صعدت انتبهت انا بسيارتي حركت نوعت لقيت علاليق ايش قد يمي، شنو هاي العلاليق؟ شنو هاي جابها للسيارة؟ خويا فتحت واحدة من العلاليق لقيتها جوز، هذا الفستق كيلو ب 14,000 حاط الكيلو، الثانية لقيتها جوز هم كيلوها يمكن ب 14 ما ادري بيش هم حاط الكيلو، شنو هاي؟ لقيت كيلوين موز، كيلوين رمان، كيلوين برتقال، مسوق الدنيا كلها حاط طالعها بصفي، معقولة انا يعني هيك سوقت ما ادري بروحي شنو السالفة؟ خويا قلت كان شو فطيت. خويا جيت لجماعة بالليل وجماعتي سولفت لهم قلت لهم انا هاي السالفة، قالوا شنو الشارب شماكي؟ والله كل شيء ما. ما عدا حبايتين ذول الوليدات اعطوني، جزاهم الله خير، حبايات مقويات. قالوا، قلت لهم ما اقدر اشتغل، قالوا هذا حب مقوي شوية زين جايبينه من الصيدليه. قال شو لونهن؟ قلت لهم، قال عمي ما تلحق عليك هاي الفروخ ذولا، هاي هلوسه منطينك. تبصدق تسوي؟ قالوا والله هلوسه. خويا الصبح سحبت التايلبر وزيتهم مي، ما شافون وطفروا، ولهلهم ذاك اليوم ما اجوا. المهم راحت سالفة سدوها. اريد افتهم هسه هاي شغله الحب، روح ابوك هاي تشربها قاعد الشباب، يعني قاعد انا يشرب له شيء يطلع مسودن. كنت ايش سويت؟ شنو سويت؟ والله يقول لك انا عندي هموم بحياتي هواي. على ابوك لا حتى الهموم، ولك هموم عمرك 15 سنة تشرب لك حبايه تظل مسودن بالشارع.